يا ابويا ليش عفتنا ورحت بويا؟ ليش؟ من صحتي على صحتك، ولو صحتك راحت خلاص. يا ابويا شلون عفتنا ورحت يا ابويا؟ يا ريت يومي قبل يومك، بس هو يومك صار بعد شو تسوي؟ ويا خل نرمي اخويا. اقول لكم اخوان، شو هذا المسدس صوته ناصي، منو يعرف يعلي؟ اخوان خلصت رصاص، منو دايني رصاص وبغير فاتحة ارجعها له. الله اخويا عليك عليك. كافي كافي، بس بس، شو الحكي هذا؟ صدق كذب؟ ها ابويا ايش قعدك؟ صوت الرمي يقعد حتى الميت، ما تقولون عيب، ما تقولون حرام. ابويا شنو تريدنا نشيعك سكتاوي؟ بزونه ميته هي. ايش فايتني لو مخلط بزازين؟ والله كان استفاديت منهن اكثر. كافي يابا، ما اريد عيارات نارية، ما اريد عيارات. لا بابا اسمهن عيارات نارية مو عيارات. لا لا خليهن عيارات افضل. شنو هاي كنتوا الشلة مالتكم جايين ترمون، كل من جايب سلاحه ويجربه براسي، ما معقول هالشكل. ما تقولون الناس تسب ابونا تشتم ابونا. كافي ضموا اسلحتكم يلا، ما اريد ولا سلاح بالتشييع. ايش حالاتها فاتحة؟ مرحبا متابعيني، مثل ما تشوفون اليوم عندنا حالة غريبة، بس هي حالة جيدة ويا ريت نستمر عليها، تشييع جنازة بدون ولا طلقة. خلونا نلتقي بأولاد المتوفي. مرحبا، البقية بحياتكم. حياتك باقية، حياتك باقية. ما شاء الله عليكم، يعني تشييع جنازة بهذا الزمن بدون طلق ناري، بدون تهديد لحياة الناس، بدون إزعاج للمواطن. طبعا طبعا خويا، احنا اكثر الناس ملتزمين بالقانون وما نسمح انه ارواح الناس تتعرض للخطر. مو بس هاي ستة، احنا حتى اللي جينا ما نخليه يرمي، زين لان عيب وحرام. ما شاء الله عليكم، شنو هاي الأخلاق؟ أكيد الوالد مربيكم صح. لا لا الوالد شو له علاقة، هاي شوفت عينش ميت. لا لا احنا ربينا روحنا بروحنا ترى. لا دبسزيه. خلونا نلتقي بالمتوفي. اسم حضرتك؟ المرحوم او المشعول الصفحة احمد، لان خلفت هذول. شنو شعورك وانت تشوف جنازتك بدون رمي وبدون اطلاقات عشوائية؟ طبعا لازم يكون التشييع بدون رمي، يعني لانه الناس بهاي اللحظة لازم يقولون مثلا يذكرون الله، يقولون لا اله الا الله، هاي الامور يعني. لكن للاسف جماعتنا ما يبقون شيء ما يسوونه بالتشييع، عبالك افتتاح كاس عالم مو تشييع. الله على الاخلاق، الله على الالتزام، الله على التربية. الله على الجمال، الله على الحلاوة، شنو هالجمال هذا؟ هو انت حلوة لو انا لان متت بديت اشوف الحياة احلى. استلم زحف الحجي. حجي هسه بدل هدومك انه بزحف. انا راح انطيك عنوان البيت حتى تجين للفاتحه مو؟ ضروري احضر فاتحة انسان راقي مثل حضرتك. لا وراح انطيك عنوان القبر بعد حتى تجين. البقية بحياتكم ان شاء الله، وهم مودع التليفون. بالله إذا ومبري الذمة. أنا هم يلا التليفون اخوان، طيب. البقية بحياتكم، مع السلامة. مشكور حبيبي. بالليل اظل قاعد ما عندي شيء. نورتينا. زين ما قصرت. زين تعال اخذ رقم الدفان على الاقل. الو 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 الو. لا لا اخوي صدق كذب. هس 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 الله عمي خابرونا من ذي الصفحة يقولون إيه. شو سكت وماكو رمي، ماكو ميته بزونه. يا هالبزونه يا هالبزونه، كل شوي جبتوا بزونه. والله حقهم. يا يمه يا يمه يا يمه يا يمه يا شفت شلون؟ لا، لا. شفت شلون؟ لا. شفت الصار؟ يابا يلا شيله شيله ابويا شيله. صار مبزونتين، صار مبزونتين. اها اها ارتاحيتوا؟ شفتوا؟ ارتاحيتوا هاي؟ يلا بالله ليش ليش ليش؟ ابويا ابويا صدق كذب، هسه احنا شلنا علاقة؟ ما تقول لي احنا شلنا علاقة؟ اي اي واللي يعني مات بيومه، مات بيوم. اي بيومه، شو لك علاقته؟ مو يمك السالفة. ما لي علاقة. يابا يا دي يلا، هو قابل الميتة بزونه. يلا ها يلا يلا بعد بعد خلنا نموت واحد، يلا بس واحد يموت من هناك من هناك من ارمي ارمي جوا جوا جوا. عافية عافية عافية.